صل على النبي. اللهم صل على النبي. الله تقعد يا ربنا يسهل لك، ربنا يفتح عليك. سلام. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. نعم. الله الله الله. عليك يا مولانا. الله عليك، يفتح عليك. صلى على النبي يا عادل. سلام. ولقد آتيناك سبعا من المثاني. نعم عليه الصلاة والسلام. ولقد آتيناك سبعا من المثاني. عليك. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. يا عادل عليك، مستقبلك عظيم. لا عادل. اللهم صل على النبي. صلوا على سيدنا النبي. مش مهم عادية عادل. عادل عليك يا شيخ عادل. الله يفتح عليك يا رب. ربنا يكرمنا يا مولانا. الله الله. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم. الله عليك. ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. عليك. لا
عادل بيت عليك يا رب. اللهم صل على النبي. ربنا يزيدك يا رب. شيخ عادل الباز. وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عظيم فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا تعليق يا مولانا. فاصدع بما تؤمر الله عليك. فاصدع بما تؤمر الصلاة والسلام. فاصدع بما تؤمر فاصدع بما تؤمر وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما الربع ده في خطوره جنب. عليك. شيخ فوزي خد راحتك. خالد. جاوب ده يا شيخ عادل. فاصدع بما تؤمر عن المشركين فاصدع بما تؤمر يا عم يا سيدي عليه الصلاة والسلام. ازيك يا عم الحاج؟ نعمل ايه؟ وقل